أعزائي المشاهدين، أهلا وسهلا بكم في أول حلقة من كورس تعلم الآرتش لينكس. أنا اخترت توزيعة مانجارو عشان هي أسهل، ولكن هي بتنتمي لعائلة الآرتش لينكس. أنا اسمي نادر، أنا عايش في ألمانيا. درست الكمبيوتر ساينس هنا في ألمانيا، و بشتغل حاليا سيستم ادمنستريتور في شركة هنا، وبشتغل على لينكس بقالي فترة طويلة جدا، داخلة فوق ال9 سنين من قبل حتى ما اجي هنا عشان ادرس. أم، حبيت اشارككم الخبرات القليلة اللي عندي، بحيث ان الكل يستفيد ونوصل عدد كبير جدا من الناس ان هي تسيب الويندوز وتشتغل على الاوبن سورس او على اللينكس بشكل عام، لانه طبعا افضل كتير والحرية فيه اكبر بكتير. فاول حاجة النهاردة هنبدأ بازاي ننزل اصلا مانجارو على الكمبيوتر عندنا. فاول حاجة نختار المكان. انا في اوروبا، فهختار برلين. والكيبورد عندي علشان طبعا بالالماني، فانا هختار طبعا الماني، انما ممكن تختاروا عربي او انجليزي على حسب الكيبورد اللي عندكم. آه، اللغة هسيبها انجليزي طبعا. بالنسبة للدرايفر هنا، لو عندك كارت شاشة نفيديا، فانا انصح انك لما تيجي تنزل مانجارو تنزله بالنون فري مش فري، عشان ينزل الدرايفر اوريدي في البداية. بما ان انا ما عنديش درايفر كارت شاشة، فانا في الحالة دي هسيبها زي ما هي فري، واخش على البوت. انا بحب بصراحة لينكس جدا، وشغلي كله عليه اساسا، وبعمل كل حاجة عليه. في مشاكل كتير بتواجه الواحد، ولكن مع الوقت والبحث وكل الكلام ده هتقدر انك انت توصل لمستوى عالي جدا، وتقدر انك تغير حاجات حتى في الكيرنل نفسها. احنا في الشركة عندنا بنعمل حاجات كتيرة جدا، زي مثلا بنكتب سكريبت بنغير فيه القلب لينكس نفسه، اللي هو الكيرنل ده لسه هنتعرف عليه، وايه هو، وايه وظيفته اصلا، ويعني ايه كيرنل، وفين نلاقيه، وازاي اغير السرعه بتاعه البروسيسور مثلا، ازاي احافظ على البطاريه. الكلام ده كل ده هنعرفه في الكورس الحالي ده. الكورس ده مخصوص للمبتدئين وللمتقدمين، لكل حاجه. طبعا انا هعمل كل حاجه هبدا من الصفر للاحتراف. طيب، بما ان الشاشه صغيره هنا طبعا، لان انا عامله على فيرتوال ماشين، فانا اول حاجه نخش على الديسبلاي ونعملها دي ابلاي. اوكي، لا ما تنفعش دي. نختار ده. تمام كده. اوكي. أم ده شكل السيستم بعد ما بيخلص. هو حلاوة اللينكس ان هو ما بيجبركش تنزل السيستم عشان تشوفه، هو بيخلي عنده امكانية انك انت تعمل زي بريفيو، تشوفه في البداية كده. اوكي، عجبني ما عجبنيش، ففي الحالة دي بتكمل، او لو ما عجبكش خلاص بتقفله يعني. طيب، انا اخترت توزيعة مانجارو اكس اف سي اي. لا، مش عايزين نعمل ابديت دلوقتي. اكس اف سي اي لانه خفيفة جدا. هي اخف ديسكتوب انفايرمنت ممكن الواحد يستخدمه. طبعا هنتعرف على الفروق ما بين مثلا جنوم، ما بين كادي اي، وما بين او كي دي اي، وما بين اكس اف سي اي. ولسه هنعرف كمان ان في حاجات تانية سينامون، وهنعرف ديبن. كل الكلام ده هنعرفه في الكورس ده. اوكي، اول حاجة نبدأ بالتنصيب. نضغط على انستول دي. تمام. هو هنا طبعا اختار لي الماني، وطبعا كل حاجة بالالماني، فانا لا، مش عايزها كده، انا عايزها بالانجليزي. أم انجلش. اوكي. اوكي، بريتش انجلش. اوكي، اختار بريتش انجلش. اوكي، رجع كل حاجة زي ما احنا عارفين انجليزي. تمام. نيكست. اوروبا برلين، عشان الوقت عندي لازم يكون مظبوط. اوكي، the numbers and date will be in German. اوكي. مش فارقة، اعتقد مش فارقة كتيرة.
الكيبورد. انا دي مهمة، انا الكيبورد عندي عشان الماني فلازم اغيرها للالماني، ولكن في العام هي دي الديفولت بتاعتها، هي دي العام بتاعها او ال الاساسي اللي هو انجلش يو كي ديفولت، فتختار في الحالة دي نيكست على طول. انا بس عندي هغير عشان انا عندي الكيبورد مش انجليزي، انا عندي الماني. هي دي المشكلة. بس لو ملاحظين هنا الكيبورد هنا الدبليو الواي هنا والزد فوق هنا، هو ده الكيبورد الالماني ومع الحروف الغريبة دي طبعا. ف انا هختار الالماني، انما انتوا عندكم تختاروا انجليزي. اوكي. اوكي في الحاله دي انا هخليه لوحده على الكمبيوتر. يعني ايه سواب؟ انا هخليه سواب with hypernet. سواب بمعنى انه لو الميموري خلصت، يعني انا مخليه هنا 4 جيجا رام. لو الرام دي ال4 جيجا هو استهلكها كلها وما بقاش خلاص في مكان عشان يشتغل، فبيروح محول على السواب. السواب دي اللي هي الذاكرة اللي مخزنة على الهارد، بحيث ان هو لو عنده حاجات بحيث ان الرامات لو فيها واجب معين او حاجة او بروسيس معينة مش مهمة حاليا، بيحطها في السواب دي وبيركز على المهم. فطبعا سواب دي مهمة جدا، فانا هخليها طبعا هخليها تبقى سواب. أم، في حالة الأمان، لأنه احنا بنشتغل في شركة عندنا بأمان كتير، فلو حابب انك انت تعمل أمان كمان على الهارد، تختار الانكريبت سيستم وتختار طبعا باسورد للكلام ده. أنا مش هعمل الموضوع ده دلوقتي، فنكمل زي ما احنا. تمام اوكي. وهنا اختار عمل السواب لوحده 8 جيجا، والمنجر لوحده هياخد 10 جيجا. انا بتهيألي كفاية. آه نعمل next، نسميه آه آم، مانجارو. اوكي اخليه كمبيوتر، ممكن نخليه اسميه اكس اف سي اي، انا بحب اعمل كده. والباسورد طبعا كل واحد يحط الباسورد اللي مناسب بالنسبه له. use the same مهم جدا. use the same password for the administrator account، مهم جدا. او لو عايز تعمل باسورد تانية ممكن برضو. اوكي فهي بس انا بخليها دايما use the same password. next. في الصفحة دي بيقول لك هنا انك انت كل حاجة اخترتها، اللوكيشن ايه هي، الكيبورد ايه هو، البارتيشنز ايه هو، تقسيمة الهارد والكلام ده. فنعمل install about to make install now وننتظر طبعا. احنا هنا داخلين على خلاص 70% تقريبا. اوكي كويس تمام، ماشي بسرعة. ممكن طبعا يعمل ابديت للسيستم وهو بينزل السيستم نفسه، وده طبعا حاجة كويسة جدا يعني. خلاص اهو بيقول ثانك يو، قرب يخلص. اوكي هو هنا خلص. نعمل له دلوقتي الريستارت. done. تمام وننتظر. هنتعرف كمان في الكورس بتاعنا على الشيل سكريبتنج جوه اللينكس، وده على فكرة شيل سكريبتنج ينفع على اي نسخة يعني. نكتب الباسورد بتاعنا. اوكي رجع طبعا صغير تاني لان احنا ما كناش مثبتين الحاجات اللي احنا غيرناها، فهنرجع تاني نقول له display. نختار دي زي ما اتفقنا، keep changes ونلغي دي عشان ما تطلع لناش تاني. اوكي وبكده نكون خلصنا تقريبا التنصيب. طيب نظبط بقى الدنيا بتاعتنا، بمعنى انه نشوف احنا عندنا ايه هنا، ايه الحاجات اللي احنا ممكن بنستخدمها. عندنا هنا مثلا الاكسسوارز، هنلاقي فيها انا طبعا مختار اخترت المينيموم، بمعنى هوريكم ازاي. اول حاجه احنا ما عندناش تقريبا هنا في فايرفوكس، هو هنا بيتكلم هنا عايز فيش الفايرفوكس. اوكي هو هنا عنده 3 ابديت نعملهم. اوكي ازاي بتعمل ابديت؟ من خلال التيرمينال طبعا sudo pacman s capital y u. هنعرف يعني ايه دول. اوكي نعمل الباسورد، بيجهز نفسه. اوكي هو هنا بيعمل
انا انصح دايما اي حد حابب ان هو قبل ما يعمل ابديت لازم يشوف طبعا الباكجات اللي نازله ايه هي، وده مهم جدا طبعا عشان السكيورتي. فهنا حاجات عامه يعني جي تي كا او جي تي كي دبليو واي بمعنى اوكي، انت بتوافق كده خلص. طيب احنا عشان نعرف ايه الكيرنل اللي احنا بنستخدمه، كيرنل اللي هو قلب النظام كله، فبنقول يو نيم شرطة بإيه بنعرف بيها احنا شغالين دلوقتي على 5/6/11. طيب ايه الجديد حاليا؟ هنعرفه دلوقتي. ثانية واحدة هوريكم ازاي نقدر ننزل برنامج من خلال التيرمينال لو احنا مش عارفين نجيبه من هنا. يعني مثلا الفايرفوكس انا مش عارف اخش على الانترنت، فانا لان زي ما قلت انا منزل المينيمم، اوكي، النسخة المينيمم. طيب بما ان احنا عايزين ننزل برنامج، فاحنا مو عندنا طريقتين، يا اما هننزلها عن طريق التيرمينال اللي هو ده، يا اما هننزلها عن طريق الباكج مانجر. وده شغله سهل جدا، تفتحه كده، هو هنا جايب لك الفايرفوكس احنا عايزين ننزله حاليا، فطبعا نقول له انستول. الطريقة التانية وهي لو انت عايز ما تشتغلش جرافيكال فممكن تشتغل بالترمينال. فانا هوريك ازاي تدور على برنامج على السيستم من غير ما يبقى بتشتغل جرافيكال، كل حاجة ترمينال. فانا هوريك ازاي. سودو باكمان باكمان اس كابيتال اس سمول، معناها انت بتقول له انا عايز ادور على حاجه، فتقول له مثلا هنا فاير فوكس، بدا يجي لك. هنا عندنا حاجات كتيره جدا طبعا. اولا نبدا من البدايه خالص، نرجع لفوق خالص خالص خالص. تمام اوكي. اولا هو في باكج اسمه الاكسترا، اوكي، وهنعرف كل الباكجات دي. هو في باكج هنا اسمه الاكسترا، وفايرفوكس فيرجن 76. حلاوة طبعا الارش لينكس انه دايما بيبقى عنده الباكجات بتاعته كلها جديدة، كل الاحدث اصدارات الباكجز بتاعته بتبقى هي الجديدة. فعشان كده انا بفضل طبعا ارش لينكس عن اوبونتو مثلا. فاحنا هنختار اللي هو ده، اوكي، ونقول سودو باكمان، انا عايز انزل البرنامج، سودو باكمان اس كابيتال بس، واقول له نزل لي الفايرفوكس. بيحضره لقاه واقول له اوكي وبينزل. اوكي. احنا عايزين نشوف اذا كنا الفايرفوكس نزلناه ولا لا. اثبت لكم، نقفل ده ونفتحه تاني. فايرفوكس نزل. ما عملتوش جرافيكال، عملته عن طريق التيرمينال. طبعا جرافيكال اسهل حاجه، فاحنا مش محتاجين ده دلوقتي. فايرفوكس، طبعا الفايرفوكس اهو. تمام كده. طيب دلوقتي هوريكم ازاي تنزل اصلا منجارو. فهنا تخش على الموقع بتاعهم الرسمي وتختار تراي مانجارو. هو هنا عندك ال جيت اكس اف سي لوحده، ولكن مع الاديشنز هتلاقي في الجنوم الكي دي اي بلازما والاكس اف سي. فهتختار طبعا اكس اف سي، هو اصلا مختارها فمش محتاجين نختارها تاني. جيت هيديك اختيارين، اول واحد اللي هو مليان برامج اللي هي الفايرفوكس والاوفيس وكل حاجه تلاقيها جاهزه. فطبعا اي حد حابب ان هو يبقى كل حاجه ينزلها في البدايه جاهزه فيختار اول واحده دي. لكن لو انت حابب انك تنزل نسخه خفيفه خالص وانت اللي تقول انت عايز تنزل ايه عليها، فتختار طبعا الداونلود مينيمال. وهو ده اللي انا عملته. عشان كده انا لما جيت بدات اشتغل ما كانش فيه فايرفوكس مثلا، ما هتلاقيش ليبرا اوفيس، ما تلاقيش اوفيس اصلا عليه، وهكذا. فانا اللي بختار انا عايز انزل ايه. تمام اوكي. نكتفي بكده في الحلقه دي. الحلقه اللي جايه هيكون عن الكيرنل وايه هو الكيرنل، وبعد كده نبدا الكورس بتاعنا للاوامر. اشوفكم الحلقه الجايه.